تحية محملة بالخيرات والنعيم عليكم جميعا أيا كان مكانكم في هذه الدنيا. يمكن بنتكلم في الخوف بقالنا فترة، و أنا أصريت أطول شوية فيها عشان أحاول قدر الإمكان أفيد أكبر عدد ممكن من الناس في هذا الموضوع. أهلا بكل الأحبة اللي موجودين. خليني أقرأ سريعا كده: مجد وراشد ورشا وفاطمة وصوفيا وكل وراشو، هلو هلو، اهلا فيروز، اهلا ليندا، اهلا محمد، اهلا خالد. طيب، عايز بس افكركم بحاجه مهمه، ان انا الاثنين لايف المره اللي فاتت سجلتهم ونازلين الان على اليوتيوب. لو عملتوا سيرش بس على دكتور احمد عمارة على القناه على اليوتيوب هتلاقوا الحلقات موجوده هناك باذن الله. وكنت قايل لكم تفكروني، طبعا سألتكم عايزين نتكلم في ايه تاني له علاقة بالخوف. ففي كذا حد سائل، وفي عمالين تتكلموا في مخاوف كتير وحاجات انواع مختلفة، فان شاء الرحمن هنتكلم النهاردة في كذا نوع وهفصل فيهم بحيث نتعامل برضو معاه، نعرف نتعامل معاه ازاي، وفي نفس الوقت تفهموا الدنيا بقى بحيث تطبقوها انتوا على مختلف المخاوف ان شاء الله. برضو في كذا حد سألني قال لي انت ليه مش هتاخد حد من اللي موجودين على اللايف، ليه بنكلمهم في التليفون؟ بصوا انا هقول لكم حاجه مهمه قوي. اول ما انستجرام طلعت موضوع ان انا ينفع اعمل مع حد لايف، الكلام ده كان قبل رمضان على طول، فانا يمكن الحمد لله من اوائل الناس اللي جربتها وحاولت اطلع كذا مره، بس في مشكله في الامارات في الحته دي، فكان بيقطع فانا لغيتها. ففي حد من اصدقائي قال لي فكره كده، فممكن اجربها النهارده ان شاء الله. لو نفعت كان بها، ما نفعتش هنشوف لما اكون بقى خارج الامارات ممكن ابقى اعملها باذن الله. خلينا الاول، كنت قايل لحد يفكرني لما نتكلم المره الجايه عن الخوف. في حد كان بيسال او بيقول انا عندي خوف من الجواز والاقدام على الزواج، فدي كانت عامله لهم مشكله او عامله لها مشكله، فخليني بس اتكلم فيها النهارده. قبل ما اتكلم فيها عايز اعمل تمهيد بسيط، ان اي حاجه انت خايف منها، وخدوها قاعده دايما كده واكتبها في ورقه وخليها واضحه بالنسبه لك. اي شيء انت خايف منه معناه انت عندك معلومات غلط في الحته دي، والمعلومه الغلط محتاجه تتظبط او تتحسن شويه. لو انت طورت المعلومه وحسنتها هتبقى الدنيا اكثر وضوحا، وفي الغالب الخوف هيختفي. دايما الخوف بيجي مع شيء في العقل انت مش شايف له نهايه، او في نفس الوقت زي ما قلنا قبل كده رافض النهايه بتاعته. حلو. طيب هديكم مثال بسيط. واحد او واحده بتقول لي، وفي الغالب البنات اللي بيحصل لهم كده، انا خايفه من الجواز. لو انا سالتها خايفه من الجواز ليه، هتلاقوا في الغالب المعلومات اللي عن الجواز عندها معلومات مأخوذة اما من ناس فاشلين في الجواز، اما وده في الغالب بقى من مسلسلات او افلام تلفزيونية، والحاجات دي فيها بلاوي لا تتخيلوها، بلاوي رهيبة جدا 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 لا تمت للحقيقة بصلة. وطبعا بعض الناس في الجلسات اللي كنت بقابلها كان دايما مشترك بينهم المعلومة دي، يقولك انا بتخيل لما كان بيحصل في الافلام بتاع المصريه اللي كانوا بيشوفوها، واحده بتصرخ او واحد بيتألم، او بيقعدوا الاصدقاء يتكلموا يحذروا انتبه ممكن يحصل كذا، وتضخيمات لاشياء كتير متعلقه اما بالعلاقه الحميمه، او متعلقه بالجواز نفسه، او متعلقه بشخصيه الراجل، وان هم لما يتجوزوا بيحصل لهم تغير والى اخره، فيبقى عندها حاله من الرعب والفزع من الموضوع ده. فخليني ابدا معاكم من الاخر. نفترض النهارده واحده قررت انها تتجوز، وبعد ما اتجوزت فعلا اكتشفت ان هذا الشخص كان مختلف تماما عن قبل الجواز. يلا حطي افتراض في عقلك كده، لو انت عندك خوف من الجواز، او لو انت كمان راجل وعندك خوف من الجواز، ان شريك الحياه او شريكه الحياه عندها فعلا مشكلة، وان اكتشفت انك بعد الجواز الموضوع لا يمت بصلة لقبل الجواز. تعمل ايه اللي انت في التوقيت ده مطالب تعمله؟ انا المفروض ابقى عارف ان انا الشرع اصلا، او حتى الطبيعي المفروض نكون بنعمله، ان احنا نتعرف على بعض فترة، والفترة دي تكون فترة تعارف، وكل واحد يكون بيتعامل بأريحية. للأسف علشان احنا الايجو بقى واخدنا، فبقت فترة الخطوبة في الغالب من وجهة نظري في العالم العربي هي فترة مظاهر،
فترة يعني كل واحد خلينا اسميها كده بالبلدي بيرسم على التاني عشان الجواز بقى هدف. خلاص كده، لو الجواز هدف، ركزوا معايا، اعرفوا ان الحياة هتكون في الغالب مش هتكون ممتعة ولا سعيدة ولا هتوصل بيها اللي انت عايزه. يبقى انا رقم واحد اللي عندهم خوف من الجواز، معناها ان بالنسبة له الجواز هدف، فهو خايف، عامل زي البطيخة كده، فخايف يتجوز وفي الاخر تبقى مشكلة كبيرة، او يبقى خلاص يعني عمل حاجة مش هينفع فيها تراجع تاني والحياة هتبوظ. فلو انت بقيت مدرك ان الجواز مش هدف، وانا بحب دايما، يمكن في كورسات الجواز بتكلم فيها، بقول ان الجواز هو وسيلة لاشياء اخرى هتكلم فيها بعدين لما نعمل بقى موضوع الجواز ان شاء الله. لو انت شايفه وسيلة، سهل جدا تبقى بتتعامل وتغير الوسيلة. يعني عمركم شفتوا النهاردة واحد خايف يشتري موبايل جديد؟ انا النهاردة قررت اجيب موبايل جديد. لو الموبايل بتاعي هدف وهو ده اللي عايش بتخيله وعايش عشانه، هبقى مرعوب الموبايل يطلع بايظ، هبقى مرعوب اجيبه ويطلع مش زي ما كنت متوقع. لكن لو شايفه وسيلة، جبته لقيته ما حققش اللي انا عايزه، هبيعه واجيب غيره وهكذا. فبرضه الجواز الطبيعي، يعني حتى كمان ربنا عامل سورة اسمها الطلاق، والطلاق شيء عادي جدا. احنا النهاردة تقابلنا، اتجوزنا، الموضوع طلع مش زي ما كنا متخيلين في البداية. في الأول بقى فيه بعض المعايير، عشان كده بننصح دايما يكون فيه متخصص في علم النفس أو حد مستشار أسري، والحمد لله الوعي الآن في العالم العربي بيزيد. فلو أنا تعاملت مع مستشار أسري ولقيت فيه مشكلة، نروح أنا وشريك حياتي نقعد معاه، بإذن الله هيطلع حل والموضوع هيبقى أسهل وهيتفك. كملنا وبقينا كويسين كان بها، ما كملناش نقوم منفصلين بالحسنى وكل واحد يشوف حاله. وهقول قاعدة مهمة جدا بقى، اللي بيعبد إله الكون الله سبحانه وتعالى بيبقى عارف ان الله هو اللي بيرزق، واللي بيعبد المجتمع، يا بنات اسمعوا الكلام ده، يعني اعتبروني كده بشد ودانكم كده، تخيلي كل واحدة بتشوفني كده انا شاهد ودنها وهي عاملة كده وانا بقول لها اللي بتعبد المجتمع هتبقى شايفة ان لو انا اتطلقت هبقى مطلقة فمش هينفع اتجوز تاني، فبقى خليكي للمجتمع بقى هو اللي يجوزك او هو اللي يجيب لك شريك حياة او هو اللي يرزقك. فمعظم اللي بيترعبوا او بيخافوا هم خايفين لو انا طلع الجواز مش زي ما انا عايزة هتطلق وهبقى مطلقة، وعندهم قناعات بقى ان الراجل هو اللي لو اتطلق بيعرف يتجوز تاني، لكن الانثى لو جوزت يا حرام بقى مسكينة وهتبقى مطلقة، وسلبيات كتير معرفش جاية منين. فانتوا اللي بتسمحوا لنفسكم بان الواقع يؤثر فيكم. وركزوا في القاعدة دي، بحب اقولها كتير، واللي خد كورس قوة كلمة وتفكير هيسمعها مني كذا مرة. لا يمكن شيء في الكون يؤثر عليك إلا لما أنت اللي تسمح له، ودي من أعظم نعم ربنا علينا. والله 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 كل حد فيكم في عقله كده بيقول أصل فلان مأثر فيا، أصل الظروف مأثرة فيا، هي بالفعل مش ممكن تكون مأثرة إلا لما أنت اللي تسمح لها. حلو كده؟ فأنت سامح لها تأثر، لكن لو قلت غصب عن كل الظروف دي أنا هوصل للهدف ده، هتوصل. وإحنا بنعملها كتير، بس في الغالب في الحاجات اللي فيها شهوات أو ميل شهواني كأكل شرب، مش لازم يكون شهوات اللي هي الذنوب يعني، بس أي شهوة حد هيمنعك عنها وانت عايز تعملها، هعملها حتى لو أهلك بيمنعوك، هعملها برضو من وراهم وهعمل اللي أنا عايزه. طب اشمعنى في الشهوات يا راجل بتعمل دي او يا بنت بتعملي دي، وفي الحاجة اللي مفيدة بقى او الهدف الكبير او لا واصل مش قادر واصل بيكسروني؟ فلما يبقى انا شايف المجتمع هو اللي هيحكم عليا، ببقى انا جوايا رعب وفزع وخايف لا يطلع الجواز بطيخة، لان انا عايز بقى اتجوز واكمل، مش عايز اخش في الهس بتاع الطلاق والكلام ده. مع ان يمكن في ناس كتير قوي ممكن يكون اتجوزوا واتطلقوا واتجوزوا واتطلقوا والجوازة التالتة كانت اروع ما يكون، عادي جدا. ايه المشكلة؟ هعيد تاني، اللي بيعبد اله الكون بيتعامل مع الجواز كوسيلة. انا بجرب، ممكن يكون الناس كلها بتشكر فيه او بتشكر فيها، وبعد الجواز ظهر لي اشياء كتير مش عجباني، فانا حر بالله. وانا بكرر، يمكن انا عامل فيديو ابحثوا عنه على اليوتيوب،
اسمه انا اسف يا نفسي، مش فاكر حتى اسمه بالظبط، خليني اعمل سيرش بسرعه كده. الفيديو ده بتكلم فيه عن عامل فيه تأمل بسيط ازاي تسامح نفسك وتعيش الحرية بالنفس، ان انا حر بالله سبحانه وتعالى مش بالبشر، ومش هم اللي بيدوني الحرية. لو انا حر بالله والله ما في مخلوق على وجه الارض هيأثر فيا ولا هيعمل لي اي شيء سلبي نهائي ولا هخاف منه لو انا حر بالله. فيبقى الخوف، اسمعوا بقى الحتة دي، الخوف المتولد للناس اللي شايفين ان الجواز مخيف، هو بالنسبة له شايف الجواز ده عبارة عن بطيخة ملهاش، يعني خلاص لو اتجوزت انا مش حاطط اوبشن ان ممكن انهي العلاقة، فانا خايف ومرعوب عشان مش عايز يحصل طلاق، وفي نفس الوقت مش عايز اتحط في الموضوع ده. ثانية واحدة بس كده عشان اقول لكم بالظبط اسم الفايل ايه. الفايل اسمه تأمل تزكية النفس. بصوا مش عارف يبقى ظاهر هنا ولا لا. ايوه، اظهر وبان عليك الامان. تأمل تزكية النفس، خلاص شكل دخل في حاجة تاني. اسمه تأمل تزكية النفس وحبها. حلوة كده هيبقى ظاهر ان شاء الله. تأمل ده بالعكس الكاميرا بتاعك اسمع لي. اسمه تأمل تزكية النفس وحبها انا اسف يا نفسي. خلاص من حلقات الفيديو رقم 32. حلو كده. كنت عامل حاجة عن الحرية زمان مش فاكر كانت اسمها ايه برضو، من فعاليات الحرية، ازاي تعيش الحرية بجد وبالتالي ما تبقاش اسير لأي مخلوق يتحكم فيك وانت تبقى عبد ليه. حلو كده. لو انتوا كسرتوا الحاجات دي كلها بقى وحطيتوا في الاخر الخطة ان انا لو لقيت كذا هعمل كذا، لو لقيت كذا هعمل كذا، هتلاقي الخوف تلاشى والدنيا بقت احسن بكتير مما تتخيل. ده من ضمن الاسئلة اللي جات. خليني كده اشوف لو حد عنده تاني خوف او مخاوف يعمل لي ريكويست. يلا هجرب، بس لو سمحتوا اللي يعمل ريكويست يكون النت عنده سريعة عشان ما يقطعش. انا هجربها للمرة الاخيرة دلوقتي، اشتغل كان بها، ما اشتغلش يبقى هنشتغل من غير. طيب خلينا نشوف مين الاشخاص اللي موجودين معانا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. خلينا نشوف نور. يلا يا نور هعمل لك اد. بسم الله. يا نور يا نور. نور مرتضى. ايوه. السلام السلام عليكم. عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا نور، اخبارك ايه؟ الحمد لله، انت شلونك دكتور؟ انا مش كنت الحمد لله محظوظة. تمام. يعني بصي نويتي وصدقتي فالحمد لله نلتيها. ايه اخبارك؟ الحمد لله، ما طول احكي وياك عن كلش زينة. طيب قولي لي الاول ايه علاقتك مع الخوف، والاول خدتي كورسات ايه قبل كده؟ اخذت بس قوة الكلمة والتفكير، وطبعا واخبار قوه الفيديو. التفكير معاكي ايه؟ آه، اقدر اقول زينة، بس احتاج اني اعيدها لاني اشتغل وادرس وعندي 3 اولاد. يعني سمعتيه وما طبقتيش يعني؟ لا مو كله حرام، لأنه أكثر. طيب أنا من زمان أتابعك من 2015. الشغلات اللي كان لازم تمام. أطبقها باليوتيوب كلهن تقريبا طبقتهن ويعني أعرفهن. بس اللي بالأخيرات شوية يعني أريد أكون صريحة، لا طبقتها بس مو 7 أيام 19 يوم، وهاي لا. طيب آه، ربنا يومين أو يوفقك. 3. اهم حاجه بس اهتمي. بصوا اي معلومات من غير تطبيق زي قلتها تتحط. واقول لكم يمكن معلومه كده انتبهوا ليها. المعلومات اللي بنعرفها وما بنطبقهاش بتتخزن، بتتحول دهون. يا اهلا يا اهلا يا اهلا. أحمد. حلو لما السلام زوجك عليكم. ولا اخوكي؟ لا وعليكم السلام. زوجي. مرحبا ربنا يبارك دكتور. يبارك فيك يا رب ان شاء الله الرحمن، وتبقوا دايما اسعى كده. والله العظيم ببقى في قمه الاستمتاع لما الاقي زوج وزوجها بيتشاركوا كده مع بعض. ربنا يحميكم يا رب ان شاء الله. طيب الله الله يبارك يسلمك. فيك. الخوف عندك ولا عندها؟ بس خليكم صراحه. أنا حاليا دا أرجف. سؤالي طب كنت يعني لفترة أريد أسأله. هو إني طيب أخاف من الامتحان. يعني بتخافي من الامتحان؟ يعني تدري شو يصير بي دكتور؟ يعني أثناء الامتحان
لازم أطلع مرة على المود أشم هوا، ما هالقد أكون مو زينة. طيب يعني خليني قلبي يدق، قلبي يدق طيب هواية، يعني ما أقدر هسألك سؤال. أسيطر. هسألك سؤال. الامتحان بالنسبة لك معناه ايه؟ خلينا هفكرك بالنسبة بس في لي حاجة هو الأول. احنا صراحة طيب احنا كنا قلنا قبل كده ان انا هفكك عملية الخوف لثلاث أقسام. قسم الإحساس اللي بحسه في جسمي أو على جسدي، خلاص كده. السلوك اللي أنا عايز أعمله، والأفكار. هتكلم الآن في الأفكار. الامتحان بالنسبة لك عبارة عن ايه أو معناه ايه؟ هو أريد أوصل، يعني أريد أخذ هاي الشهادة حتى أستفيد بها بشغلي، أو مثلا أقدر ألقي غير شغل ثاني. إنما تجي تقول لي أريدها إنه يكون علم إلي وأني أستفاد به، لا. طيب يعني إذا أنا أحييك على صراحتك. يعني إذا الامتحان بالنسبة لك هو عبارة عن، أنا يعني بيطلع في العقل كده مسألة حياة أو موت، لازم أجيبه عشان أشتغل. لو ما عملتش دي ممكن يأثر في شغلي، صح؟ تفضل. أيوه أيوه، قول لي أيوه. حلو، اتفضل. لا، هذه نقطة نظام دكتور. اتفضل. هي شرحت الموضوع بطريقة مبسطة جدا. هي فعلا بالنسبة لها الامتحان عبارة عن موضوع مسألة حياة أو موت. أيوه، حلو. وهي هي دائما مع نفسها في صراع بهذا الموضوع. هي تعرف، اه مدركة تماما أنه هذا الامتحان لا يعطيها درجة أكبر من العلم، لأنه هي عادة أو خلينا أكون يعني أوضح بالكلام وأدق، أنه الدرجة اللي تحصل عليها بالامتحان ما يعطيها درجة أعلى من العلم، لأنه هي أصلا عندها العلم هذا. ولكن حلو. تعرف حضرتك مثلا، سواء كان درجة الامتحان أو وثيقة الامتحان، هذه كلها مسميات علمية وأكاديمية، على مود احنا نقدر نقدمها للجهه المقابله ايا كان المجتمع اللي احنا فيه، يعني كان مجتمع اكاديمي، طيب مجتمع عمل، مجتمع اصدقاء. فهذا هذا الموضوع بالنسبه لها. هي دائما تواجه نفسها بهذا الخوف، تقول هذا مو مهم بالنسبه لي، والمفروض الامتحان اللي اروحه اني اعرف كل التفاصيل. ولكن مع هذا تواجه صعوبات وعقبات بالموضوع. طيب خليني اسالها سؤال كده. قولي لي بالظبط ايه اكتر ثلاث حاجات بتبقي رافضه ان هم يحصلوا اثناء الامتحان؟ اكتر ثلاث حاجات. الدكتور، أنا عايشة بألمانيا، وهنا كل شيء وقت. يعني مثلا عندي هذا السؤال لازم الوقت، وأنا الوقت ما يكفيني. طيب سؤالي دقيق، اكتر ثلاث حاجات رافضاهم ايه؟ إني ما أنجح. اني ما انجح رقم اثنين. إني مهم. وثاني شيء إنه هاي الشهادة أريد تكون عندي، هاي الشهادة اللي اسمها أريد تكون ايا عندي كان، إياها. يبقى انت رافضه ان إيه. انت ما تاخديش الشهاده، حلو كده. إيه. رافضه عدم الحصول عليها او رافضه مهم. فقدانها، خلاص. طب ايه تاني رقم ثلاثة جوه في العقل؟ فشل، ما أحب مطلوب. هذا الاسم. طيب الثلاثه دول انت رافضاهم بشده، خلاص. وبالتالي كل ما الرفض يكون عالي، المشاعر بقى المصاحبه ليه بتعلى جدا، فبالتالي بتلخبطك. اولا على فكره، كل ما الخوف بيكون عالي كل ما تركيزك بيقل، وبالتالي ادائك في الامتحان بيبقى اقل طبعا، صح كده؟ طيب صح. غمضي عينيك كده. حاولي تستشعري اللحظه اللي كنت فيها في الامتحان، وقولي لي وادي درجه للخوف من 10. وانا دايما بكرر اي حد عنده خوف يحاول يدرب عقله انه يدي درجات من 10 عشان يكون بيتابع نسبة المشاعر عاملة ازاي. تخيلي كده اكتر لحظة كنت فيها في الامتحان كان فيها خوف، ودي لي درجة من 10 كام؟ 8. 8. هقول معلومة وهعمل معاكي العمل بتاعها، ركزي معايا. آه الخوف ملوش علاقة بالوعي، بمعنى اللي هو الادراك بتاعي يعني. بمعنى انا ممكن اكون خايف من حاجة مع اني عارف انها ما بتخوفش، لان صح. الخوف مرتبط بالبرامج اللي في العقل اللاواعي. يعني ممكن تبقى انت عارفه ان النتيجه دي او الشهاده دي لو ما خدتهاش هعرف اشتغل، انت عارفه كده،
بس اللي متسجل في اللاوعي غير كده. اللي متسجل في اللاوعي هو رفض الثلاث حاجات اللي قلناهم. حلو. فعشان كده لازم عشان اتعامل مع الخوف اتعامل مع اللاوعي، مش مع المنطق، مش مع العقل العالي او العقل المفكر. لازم اتعامل مع متفق العقل دكتور. البسيط اللي احنا بنسميه البطاطس. حلو. العقل الباطن يعني. خلاص. فيلا غمضي عينيكي كده. غمضي عينيكي. تخيلي انك الان دخلتي الامتحان وفشلتي، وسيب المشاعر، سيبيها تخرج. شوفي نفسك الان في الامتحان وفشلتي فشل ذريع، وبقى شكلك قدام كل الناس يعني فاشله فاشله. بل بالعكس بقى، سموكي الفاشله وعملوا لك هاشتاج الفاشله. او ماي اضحكي، سيبي كله جاد. يخرج. لا حلو، سيبي كله يخرج، سواء ضحك سواء مشاعر سلبيه سيبيها تطلع. حلو كده. وانت مغمضه اسالي نفسك سؤال: لما انا افشل في الامتحان ده له علاقه بعلاقتي مع ربنا؟ وردي وانت مغمضه. هيأثر على قيمتي الذاتيه امام الله؟ ردي. اكيد لا. حلو. شوفيها في عقلك لا، وشوفي قيمتك ملهاش علاقه نهائي بانك فشلتي. رقم اتنين: هيأثر على تقديرك في الآخرة يوم القيامة، على حسناتك أو سيئاتك، درجتك في الجنة. شوفي الصورة اللي في الآخر، أنا ممكن أفشل في الامتحان وأحقق أعلى الدرجات في الجنة عادي. انزلي بقى شوية على الدنيا. لو أنا فشلت في الامتحان خلاص مفيش رزق، الشهادة دي هي إلهي اللي بيرزقني. طيب شوفي نفسك فشلتي في الامتحان وطلعي في عقلك 3 احتمالات تعمليهم كخطة بديلة يخلوكي تشتغلي وتكسبي. تأمليهم بهدوء، قوليهم لي واحدة ورا التانية ورا التالتة. يلا انت في الامتحان وفشلتي، شوفي نفسك خارجة بتقولي خلاص طز، انا هعمل خطة بديلة وهشتغل وهكسب كويس قوي، احسن من المكسب اللي كنت هكسبه لو خدت الشهادة. مهم عقلك يشوف ده ويشوف صورتك وانت خارجة عادي. وحطي في عقلك 3 خطط بديلة. هتصرف ازاي، هعمل ايه. وحافظي على النفس، خدي نفس عميق وانت بتخرجيه اي توتر او مشاعر سيبيها تخرج مع النفس مع الزفير. شفتي في عقلك 3 احتمالات بديلة؟ 2 بس، حلو. دوري على الثالث. هقول معلومة مهمة وهي شغالة كده: دايما اضغط على عقلك يطلع احتمال تاني او احتمال تالت عشان تخليه لما تضغط عليه يطلع احتمال التالت، انت كده بتحفزه يكون حاضر فبيحفر المعلومة صح. ما تستسهلش. يلا انا لقيت احتمال تاني، احتمال واحد، يبقى التالت هطلعه. انا بقيت خلاص فشلت في الامتحان ما خدتش الشهادة، هطلع احتمال تالت، هعمل ايه تاني وتالت. نفس عميق. ممكن يجيلك فكرة مش هتلاقي هما 2 بس، قولي في 500 احتمال، انا عايزة واحد منهم بس. ربنا خلق الكون بوفرة، ان هذا لرزقنا ما له من نفاد، فهلاقي احتمال كمان. مم. ما تتوتريش. بصي بقى ركزي معايا. يعني انت مفهمة. لو رفضت انك تتاخري مش هتلاقيها. لو مغمض عليك انا عمال اطول والوقت عمال يعدي واللايف انا عايز، مش هتلاقي حاجه. خليك ريلاكس، حتى لو اتاخرت مش مشكله. هطلع احتمال تالت. طلع التالت. الاحتمال التالت طلع ولا لسه؟ يطلع. طيب حلو. غمضي عينيك تاني بقى. غمضي عينيك.
شوفي نفسك الآن فشلتي في الامتحان، وقولي لي يلا ايه الرفض التاني اللي كان موجود؟ انا خلاص تقبلت الفشل وهعدي. انا كنت رافضه ايه تاني؟ رافضه ان ما اخدش الشهاده. طيب انا كمان ما خدتهاش ولقيت حل. ايه الرفض التالت اللي كان موجود؟ ها؟ فاكره الرفض التالت؟ أقول الفشل. اقول حلو. شوفي نفسك الآن الثلاث أنواع من الرفض حاصلين، وعايشة حياتك عادي، بل بالعكس بقى عمالة تحققي كل اللي عايزاه. يعني بتقولي الحمد لله رغم كذا وكذا وكذا أنا ناجحة وسعيدة. سعيدة في زواجي، سعيدة مع أولادي، سعيدة في شغلي، وسعيدة في علاقتي مع ربي. نفس عميق، ومع الزفير أي توتر خليه يخرج. فتحي عينيكي، فتحي عينيكي. وصفي لي كده ايه اللي حصل جوه دلوقتي بعد ما عملنا التمرين ده. حاسه بايه؟ أحس إني أخذت الشهادة خلاص. ما سمعتش حاسه بايه؟ لا ما سمعتش، معلش قلت لي حاسه بايه؟ أقول حسيت إني خلاص أخذت الشهادة وما نجحت وخلصت. طيب هقول بس هنا معلومه مهمه قوي. لما عقلك اللاواعي يشوف الحلول فما عادش بالنسبه له الفشل خوف. العقل امتى بيحسس الجسم بخوف؟ لما يكون مش شايف الصور اللي بعد كده. لما انا اوريه الصور اللي بعد كده وان انا ماشي عادي بينسف الخوف. حلو كده؟ تعالي نعمل تيست بقى. غمضي عينيكي وارجعي لحظة الامتحان وشوفي الخوف الآن كام من 10. أوكي. غمضي عينيكي، شوفي نفسك الآن قاعدة في الامتحان في اللجنة، وشوفي الخوف الآن كام من 10. كام من 10؟ الخوف الآن كام من 10؟ سامعاني؟ يس. حلو. على فكرة، على فكرة بعض الناس بيتوقعوا ان لو عمل التمرين هيبقى صفر. لا، هو في الاول ممكن ينزل، على فكرة ممكن ينزل ل6، تعمليه تاني ينزل ل4، تعمليه تالت ينزل ل2، بكره الصبح اعمليه تاني لغايه بعد 3 4 ايام يبقى صفر بجد. عشان كده هكرر الموضوع مرتبط، الخوف مرتبط باللاواعي مش بالعقل المنطقي، مرتبط بالعقل الباطن مش بالعقل المنطقي المفكر. فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي مهم اعمل العمليه كذا مره واشوفها في خيالي في شكل صوره مع مشاعر. هتقعد تنزل تنزل لغايه ما البرنامج القديم المرفوض يتفك والبرنامج الجديد يتحط مكانه. حلو كده؟ طيب انا اشكركم شكرا جزيلا يا رب. يعني بصوا والله العظيم بكرر تاني ببقى سعيد جدا لما الاقي زوج وزوجه بيتعاونوا كده على البر والتقوى والمعلومات ويشجعوا بعض. ربنا يا رب يديمها عليكم سعاده، وتبقوا دايما من اسعد لاسعد لاسعد يا رب ان شاء الله. اشكركم من كل قلبي. طيب ورجعت لكم تاني بجد اشكرهم بجد ما شاء الله عليهم. يعني لما يبقى زوج كده بيسبورت زوجته والزوجه بتسبورت زوجها والاثنين بيتعاونوا ببقى حاسس بحاله من السعاده رهيبه جدا. هعيد بس حته مهمه تاني عشان تكون الصوره واضحه بالنسبه لكم. العقل اللاواعي لما الانسان يكون عنده مخاوف كتير وهيستوري موجود من الماضي، وزي ما قلت قبل كده في الحلقه الاولى او في اللايف الاول، هو موجود على اليوتيوب دلوقتي اللي عايز يشوفه هيشوفه.
بيخزن كل لحظات الخوف اللي انت كنت عايشها. شوف بقى كم مرة وكم موقف وكم حادثة تعرضت لها، أو كم تصرف من آخرين، من الأهل، من المحيطين، امتحان، تهديد معين، حد بيرعبك باسم الدين أو باسم ربنا سبحانه وتعالى. كل ده بيتسجل في العقل. يوم بعد فترة بقى لما أنا أرفض شيء، المشاعر كلها عقلي عاوز يخرجها، فبيخلي درجة الخوف تبقى عالية. فدرجة الخوف مش مرتبطة بالشيء، لا، مرتبطة بكمية الطاقة اللي متخزنة من الخوف من زمان. يعني ممكن يبقوا 3 أشخاص، ال3 أشخاص عندهم رفض للفشل، ورفض زي نور من شوية، رفض إن أنا ما أخدش الشهادة. درجة إحساس الخوف عندهم من كمية الخوف اللي متخزن. لو هما 3، أدي 3 أشخاص أهو، ممكن أول واحد يبقى الخوف عنده 3 أو 4 من 10، واحد تاني يبقى الخوف عنده 6 أو 7 من 10، واحد تاني ممكن يبقى الخوف 10 وساعات يقول لي 15 من 10. ده معناه لما يبقى الخوف عندك شديد قوي، معناه ان انت عندك هيستوري متسجل قديم من زمان. ويمكن عشان كده بقى، يعني انا الحته دي مش هينفع تتعمل في اللايف، انا عشان كده عاملها في دوره الامان التام. هتلاقي تدريبات عمليه بتتعمل كل يوم عشان العقل اللاواعي يفرمط على مدى 14 يوم متواصلين كل اللي متسجل في الماضي من طفولتك، سواء انت فاكره او مش فاكره، وبالتالي بتحس انك بتتطور في حياتك. حلو كده؟ يبقى هعيد اللي قلته بسرعه تاني. بنفكك عمليه الخوف ل3 اقسام. انا ما اتكلمتش معاها دلوقتي في الجسد او في السلوك، خلاص احنا بقينا عارفينه. ركزت النهارده ازاي نتعامل مع الافكار. انا مع بدريه المره اللي فاتت اتكلمت معاها على المشاعر اللي في الجسد وعلى السلوك انها تواجه. النهارده ركزت مع نور انها تبدا تحلل الافكار وتفككها من العقل مع صور ذهنيه. لما تفكك الافكار من العقل، طاقه الخوف بتتلاشى وتلاقي الدنيا بقت بسيطه. ما تتخدعش لو عملت تمرين من مره وحسيت براحه، مهم تعمله كذا مره عشان العقل يحفر اللي انت عملته. خليني اخد شويه اسئله بقى، لو حد عنده سؤال في اللي حصل النهارده او في ال3 حلقات اللي فاتوا يقول لي سريعا عشان اجاوب عليكم باذن الله. طيب، في أخت صافي بتقول أبي أعرف ليه لما كنت صغيرة لما أخاف أحس نفسي إن أنا بطير من الخوف، فكنت بثبت نفسي على الجدار. بصوا بقى، هقول لكم معلومة يمكن أنا هقولها. أنا عندي كورس إن شاء الله الرحمن بعد يومين في مسقط اسمه قوة الحب، التوازن الطاقي، قوة الحب. هتكلم فيه عن موضوع الخوف والمشاعر. انتبهوا بقى، لما ودي يمكن حتة وصف دقيق للقلب الطاقي مش القلب المادي. دي معلومة أول مرة برضو أقولها على الملأ، أنا بقولها في كورسات يمكن من 4-5 سنوات، هقولها لكم النهاردة عشان هي السؤال جه يتماشى معاها. احنا عندنا القلب المادي، والقلب دايما لما يذكر في القرآن أو في الطاقة بنقصد بيه، أو الوعي يعني، نقصد بيه القلب الطاقي اللي هو مش مادة، يعني ممكن يتحرك في الهالة بتاعتك في أي مكان. فدايما وصف القرآن للقلب عند حالات الخوف إن هو بيختل وبيطلع إلى الحنجرة. يعني القلب بيطلع وبلغت القلوب الحناجر. هنا بيقصد بيها، في بعض الناس زمان اللي مش دارسين طاقه او المفسرين كانوا بيقولوا ان ده مبالغه او وصف او تشبيه او الكلام ده، لكن هو بيحصل فعليا ان القلب الطاقي بيخرج بمكان توازنه وبيختل فيعلى الى منطقه الحنجره، فالانسان بيحس انه هيطلع. او بعض الناس من حالات الخوف بيقول لك وصفها كده انا روحي طلعت. لا، هو القلب الطاقي اتحرك من مكانه وطلع الى اعلى. حلو. عشان كده خلي بالكم بقى، ويمكن ده اللي بتكلم فيه في الكورس بتاع التوازن التام، ان كل ما كنت في قمة التوازن التام قلبك بيكون في المنتصف. بتكلم على القلب الطاقي. والقلب لما يكون في المنتصف ده معناه ايه؟ انه في قمة اللي بيسموها الانر بيس او حالة السلام والاطمئنان. لما يحس بحالة الحزن القلب بينزل لتحت، لما يحس بحالة الخوف القلب بيطلع لفوق. عشان كده هو متقلب واسمه قلب معايا. وده اللي بيفسر ليه بعض الناس بيحسوا ان هو هيطير او روحه هتطلع. طيب، ناخد سؤال تاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور، أنا عندي خوف من الأفكار السلبية من يوم ما بديت أقرأ عن الوعي. طيب بصوا بقى، أنا يمكن للأسف الشديد في نوع أو نوع من البشر، وفي أنواع كتير، في نوع من البشر لما بيسمع معلومة بيضخمها قوي، وده اللي احنا بنسميه الشخص الكمالي أو البرفكشنست، إنه بياخد الحاجة بأقصاها العالي الشديد أو الإيجابي الشديد. ده رقم واحد. وفي نوع تاني من المدربين او المتحدثين في الوعي، بيبقى هو كمان دي شخصيته الكمالي قوي او البرفكشنست، فتلاقيه دايما بيبالغ جدا جدا في التخويف من اثر الاكل السلبي او اثر المشاكل الافكار السلبيه بمبالغه شديده بتوصل ان الانسان يترعب. فانا عايز اتكلم النهارده بقى بصوره بسيطه، وانا بحب دايما اتكلم كده البساط احمدي، يعني بصوره متوازنه عشان تبقوا عارفين تتعاملوا ازاي في الحته دي. الافكار السلبيه بتؤثر سلبا في حياتك، ده رقم واحد. رقم اتنين، اي شيء سلبي انت عايشه الان ده بسبب افكار سلبيه موجوده في العقل، ده رقم اتنين. رقم ثلاثة، الافكار السلبيه في القران اسمها الكلمه الخبيثه. حلو كده؟ مثل كلمه خبيثه كشجره خبيثه اجتثت من فوق الارض ما لها من قرار. عشان كده بنقول دايما في الدورات، ويمكن مركز فيها قوي في قوه كلمه والتفكير، اللي هيشوفها على اكاديميه عماره هيلاقيها ان شاء الله، وهتلاقينا انا هحط لكم باذن الرحمن الرابط تحت الفيديو ده اللي هيشوفه على اليوتيوب بحيث يوصل بسهوله. فركز معايا بقى، اي فكره سلبيه من السهل جدا قطعها واجتثاثها لانها ملهاش قرار في العقل، سهل فكها. حتى كده في خدوها قاعده دايما، اي شيء مادي او سلبي سهل جدا يتدمر. الهدم اسهل من البناء في السلبيات وفي الماديات. انا ممكن النهارده عماره بيقعدوا يبنوها بقالهم سنين بقنبله افجرها في ثانيتين، في نص دقيقه. فالهدم اسهل من البناء. لكن الاشياء القيميه، القيم صعب جدا هدمها. يعني انا مثلا ما ينفعش يبقى بني ادم عنده قيمه الصدق عاليه واجي في يوم من الايام انسفها له واخليه يبقى بيكذب. لا، محتاج اخد معاه جهد كبير عشان اكسر له القيمه دي. لكن سهل جدا انسف له فكره سلبيه. واللي بيتابعنا هتلاقيه في الثلاثه لايف اللي عملناهم دول، هتلاقي كميه افكار سلبيه كنت انت عايش بيها اتنسفت بقوه. حلو. فمهم جدا ابقى عارف بقى ان الافكار السلبيه دي هي بتؤثر بس سهل جدا اسفها وسهل جدا اتعامل معاها. فانا لما الاقي موقف سلبي بيحصل اضحك، ما اخدهاش بكماليه بقى اوبا وابقى مرعوب وخايف. خلاص، ايه المشكله؟ انا النهارده يعني لسه في موقف حصل معايا شخصيا من حوالي يومين. في كنت في الجيم بلعب رياضه، يمكن قريب هقول لكم شويه مفاجآت كده في الموضوع ده. ففي واحده قدامي بتشيل تقل تقيل جدا، مش عارف 25 كيلو، ففلت من ايديها وراح نازل على الارض، كان هينزل على صوابعها. حلو كده. فانا كنت يعني ما كنتش واخد بالي. فعارفين احنا عندنا كده في النظره اللي الانسان بيبص عليها وفي النظره اللي هي بالجنب دي، فعيني لقطتها بالجنب، فالعقل اللاواعي اتاثر بسرعه. فايه اللي حصل؟ قمت انا حاسس احساس الخبطه في رجلي. ياه الحمد لله، بس حسيت نفس اللي هي كانت هتحسه لو اتخبطت. ده في الطاقة معناه أنا استحضرت الطاقة ورفضتها بسرعة. حلو كده؟ وبعدين ما انتبهتش، ما فكتش الطاقة دي. فاللي حصل إيه؟ بالليل في نفس اليوم أنا كنت في الستور بشيل حاجات، ففي جهاز تقيل بلاير دي في دي بلاير، فبحطه في مكان راح متزحلق وراح نازل على نفس الصباع اللي انا حسيته في الجيم الصبح. ليه؟ لان انا رفضت عارفين ما فككتش الطاقه دي، رفضتها وسبتها مكتومه. قعدت اضحك، مش هخاف بقى. انا اتعلمت، فهمت الحته دي، فخلاص فهمت ان انا ده بسببي وبسبب الفكره، وهتعامل معاها ازاي الفتره الجايه. فانت العب الحياه جيم. لما انت تلعب وتتعامل مع الحياه بصوره ايجابيه
وبصوره بسيطه والله هتستفيد جدا. ما تبقاش قاعد بقى كذا وكذا وكذا، احنا على طول بنعمل اخطاء. معلش يعني، ما احنا لما بنشرب مياه غازيه ما بنضر جسمنا. ما بتترعبيش ليه ولا بتترعب ليه من المياه الغازيه؟ لما بناكل اكل حاطين فيه مايونيز وحاطين فيه كاتشب، ما هو سلبي بيضر جسمنا. ما بنترعبش ليه؟ عشان بنتعامل معاها عادي. اهو المياه الغازيه بتضر ضرر شديد جدا مادي، بس احنا بناخدها عادي. فخلاص انا عارف انها سلبيه، وهعمل رياضه شويه، هاكل اكل صحي شويه، هتدرج لغايه ما اقللها. اعمل كده برضو في الافكار السلبيه. الافكار السلبيه مضره، بتاثر على الحياه. انا لما القطها واشوفها بتزيد تدريجي وخطوه بخطوه ان شاء الله هتلاشى وهتروح. طيب ناخد سؤال تاني. بسم الله. طيب إسراء بتقول هنا حاجة مهمة أوي: الخوف من إني ما بعرفش أطبق الكلام اللي حضرتك بتقوله، وإن ما يحصليش تطور في حياتي. بصوا بقى، هنا هنستخدم النظرية اللي قلتها أول مرة وتاني، أول لايف وتاني لايف، اللي هو هقسم الخوف لثلاث أقسام. هتكلم هنا النهاردة، معلش أنا نسيت اسمها إيه؟ إسراء. هقول لإسراء بقى سيبك من المشاعر الجسدية اللي بتطلع مع الخوف يا إسراء، وسيبك من الافكار يا اسراء، وشوفي السلوك. طيب لما حضرتك دلوقتي بتبقي خايفه لما اعرف المعلومات ان انا ما اطبقهاش وما يحصلش تطور، بتعملي ايه؟ بتبقي عايشه في الخوف، واقفه، يعني السلوك هروب. طب ايه السلوك اللي لو غيرتيه يا اسراء يجيب نتيجه ايجابيه؟ ايوه، السلوك معناه النهارده انا خدت معلومات، والمعلومات دي رحت طبقتها، فالنهارده هركز اني اطبق المعلومه واشوف النتيجه. خلي بالكم بقى، النتيجه ما بتجيش 100%. لسه قايل من شويه الشخص الكمالي، الاشخاص الكماليين بيبقى فاكر النهارده. يعني لما انا اعمل كورس مثلا، هدي مثال وهرجع للجزئيه دي. تخيلوا كده واحد بيقول انا عامل لكم كورس يخلي جسمك نحيف ويبقى عضلاتك قوية والخصر بتاعك بقى ايه، يعني يا ارض تهدي ما عليك يا قدي. خلاص كده، هل تتوقع ان الكورس ده هتاخده النهاردة كورس معلومات يعني في تدريبات عملية، هتاخده بعد 4 ايام هيبقى خصرك نحيف وزي الفل؟ لا. الشخص الكمالي بيفكر كده. ممكن يكون الكورس هيوصلك لده، بس استمر عليه 5 6 7 شهور، كل شهر بتحس نتيجة. بعد 5 شهور في فرق رهيب، بعد سنة هتلاقي فرق رهيب جدا. بس اعمل الكورس ده واستمر عليه. اهي دورات الوعي كده بالظبط. انا اول ما بطبق معلومات بيحصل تأثير طفيف في المشاعر وتأثير طفيف في الواقع، بس انا مش ملاحظه. هستمر واطبق واستمر واطبق. بتبدأ النتائج تظهر بعد فترة. النتائج المشاعرية هي أسرع في الظهور. بعد كده النتائج اللي بلاحظها في اللي حواليا هي اللي بتيجي بعد كده. يعني رقم 1 تغيير في المشاعر، رقم 2 تغيير فيما تراه. هتلاقي انت بتطبق على حاجة وبتحصل لغيرك، ده المرحلة التانية. المرحلة الثالثة تغيير في الواقع بتاعك. اللي بيحصل بقى ان الناس للأسف مستعجلين، عندهم الكمالية. فبيحصل ايه؟ انا بجرب المشاعر، مش شايف واقع، اسبوعين 3 مفيش نتيجة، يكسل ما بيطبقش. عايزها تحصل بسرعة. او حد تاني وساعات بيجي في الجلسات يقول لي ايه يا دكتور، انا عمال اطبق تدريبات الجذب، كل اللي حواليا بيتجوزوا وانا لا. نعم، المفروض افرح مش هتخنق. المفروض اقول الحمد لله بدأت اشوفها بتحصل قدامي، يعني قربت منها. لا، اللي بيحصل بقى ان انا بحولها لتركيز سلبي عليا، ان كله بيتجوز وانا لا، فبقتنع اكتر ان لا، فبوظ كل التمارين. يبقى انا عمال اعمل تمارين ان انا هتجوز، وفي نفس الوقت بعمل تمارين عكسية اشد لان فيها مشاعر. ده كله بيتجوز وانا لا، ما هو تمرين اهو. لما انا النهارده ابص على فلانه اتجوزت واتخنق، انا بعمل تمرين في اني ما اتجوزش. يبقى مين اللي هيكسب؟
التمارين السلبيه. فهمت اقصد ايه؟ وبالتالي مهم جدا ابقى فاهم بقى انها بتيجي تدريجي. هعيدهم تاني 3 خطوات. اول تاثير بيكون على المشاعر، ده بيحصل ممكن من اول جلسه في ساعتها وبتقعد تزداد. بعد كده المشاعر دي بتخفت شويه، اتعودت عليها خلاص، ما عادتش زي الاول، بتقل. وبعدين بتبدا تشوفه على المحيطين، بتبدا تسمع ممكن اغاني في الموضوع اللي انت بتشتغل فيه، ممكن افلام، مسلسلات، اشخاص من اللي حواليك، محاضرات، معلومات، كتب تقع قدامك. يبقى انت قربت اهو. كمل، بعد كده هتظهر نتائج في الواقع. حلو كده؟ لو انت فضلت ماشي كده ساعتها هتلاقي نتائج ان شاء الله. طيب نشوف تاني سؤال من الأحبة الموجودين عشان دقائق بقى وأقدر أقفل عشان أسيف البث. طيب أمنية بتقول إيه؟ ركزوا معايا في السؤال بتاعها. طب نعمل إيه في الخنقة دي لما أشوف حد بيتجوز مثلا؟ أصله شعور مش بإيدينا. يا أمنية أنا بصي يعني لو أنت قدامي دلوقتي همسكك كده هنا كده وأعصر وأقول أنا لسه بتكلم في الأفكار. عشان كده يا جماعة أنا عامل منهج في الأكاديمية اسمه منهج النعيم. أول كورس فيه اسمه قوة الكلمة والتفكير. الأفكار هي مصيبة حياتنا، يا تخلي حياتنا جنة يا تخلي حياتنا جحيم. فأنت يا أمنية شايفة إن المشاعر مش بإيدينا، أدي أول مشكلة في العقل. طول ما أنت شايفة إن المشاعر مش في إيديكي عمر ما عقلك هيطلع فكرة يحلها. لا، المشاعر في إيديكي 100%. بس اقعدي شوفي كده تفسيرك العقلي لجواز الآخرين هو إيه. هتلاقي نفسك بتقارني وبتعتبر عقلك بيفسر إن لما هي تتجوز وأنا لأ يبقى أنا أقل وهي أحسن فبتخنق. يبقى تفسيري العقلي هو اللي خنقني. فلازم أقعد أجيب ورقة وقلم وأبحث عن الفكرة العقلية اللي خنقتني عشان أتعامل معاها. لو فكيت الفكرة العقلية دي وعرفت إن دي إشارات من ربنا بتقول لي طالما بدأت أشوف ناس بتتجوز يبقى أنا قربت، لسه تكة، يلا بقى أتشجع أتحمس أكتر. يبقى أنا عرفت إن أنا قربت، بقت في المحيط بتاعي، يعني الجذب قرب ليا، هتحمس. يبقى لو في 2، واحد أفكاره إيجابية أو واحدة أفكارها إيجابية، واحدة أفكارها سلبية، واللي حواليهم اتجوزوا، دي هتتخنق، دي هتبقى سعيدة وتتحمس. الأفكار يعني بإيدي. حلو كده؟ فارجعوا شوفوا قوة الكلمة والتفكير، هيفرق معاكم في الحتة دي. هرجع وأقول تاني بقى، هدي مثال يوضح الصورة وهختم بيه. دايما بقوله في الكورسات، بقول لهم تخيلوا بالظبط عشان أضحكهم يعني. والمثال ده هيديكوا بقى وعي لإيه اللي بيحصل في حياتنا وإزاي الشيطان داخل بلا منطقية يخوفنا. تخيلوا كده واحد ماشي في الصحراء وسايق السيارة ومفيش بنزين. حلو كده؟ مفيش ايه؟ مفيش بنزين. والالارم او لمبة البنزين منورة. فبقى قلقان، انا عايز بنزين، مفيش بنزين. وعمال يدور ويمشي يمين ويمشي شمال، مفيش بنزين. وصل لقمة القلق، فبيبص لقى بنزينة بعيد وعربيات داخلة البنزينة. هيقعد يعيط، هيقول داخلين البنزينة وانا لا. هيعمل كده؟ اصلها اتجوزت وانا لا. اصل الفلوس بتاعته ومرتبه اعلى مني، جاب عربية وانا لا. هي خلفت وانا لا. هيعمل كده؟ مستحيل. يا جماعة كل اللي بيحصل في حياتنا اشارات ان انت بدأت تقرب خلاص، بدأت تشوف. وبالتالي الطبيعي انه اول ما هيشوف البنزين هيتحمس. ايوه يلا بقى اشوف هما مشيوا ازاي ومشيوا على الطريق ايه عشان اروح على الطريق ده اوصل له. اي كل حاجة في الحياة كده بالظبط. كل حاجة في الحياة ليها طريق، لما اعرف الطريق بتاعها هوصل له. فلما يبقى اللي حواليا كتير بدأوا يوصلوا معناها انا قربت. ابدأ ابص، اتناقش معاهم لو هم اصحابي، اعرف طريقة تفكيرهم عاملة ازاي، قناعاتهم عاملة ازاي، ممكن اخد منهم افكار. ساعتها يبقى في تكة وهوصل واكون متحمس. من النهاردة لما تلاقي حد حقق هدفه، استمتع
قول انا خلاص قربت، دي اشارات ان انا على الطريق. وانطلقوا وعيش بامان واستمتع، لانه والله العظيم الحياة ربنا سبحانه وتعالى خلقها عشان نعيش بامان واطمئنان. ويمكن عشان كده ركزوا معايا، لان بعض الناس في التعليقات اللي فاتت قالوا ما فيش حاجه اسمها امان تام واعرفش مين. ركزوا معايا كده، من علامه ان انت ماشي صح في الحياه، ربنا وصف كده اللي عايشين صح: لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لا خوف عليهم ده تعبير عميق، يعني ما يتخافش عليه ولا الخوف هينزل عليه، يعني لا هيحس الخوف ولا هتبقى خايف عليه. امان وراحه رهيبه. يا رب يجعل كل ايامكم امان وراحه واطمئنان على الدوام. وكالعاده هفكر اللي عاوز يستزيد اكتر بقى، انا يمكن هوقف بقى كده اللايف عن الخوف ان شاء الله. انا رايح مسقط وراجع، اللايف الجاي هبقى انا ونانسي كده هنتكلم شويه عن اللي عملناه في احمنسي، وشويه حاجات ليها علاقه بالعلاقات الزوجيه والزوج والزوجه والكلام ده. هنطلع مع بعض ان شاء الله لايف. واللي عاوز يستزيد باذن الله ادخل على imara-academy.com او على اللينك اللي موجود تحت الفيديو ده، هتلاقي معلومات اكتر في كورس تقريبا هو 12 او 13 ساعه معلومات علميه عن الخوف، مع 14 يوم عملي ازاي تنسف الخوف من الجذور، وخاصة المتراكم من فترة الطفولة. يا رب أكون فدتكم، ويا رب تعيشوا سعداء. انشروا الفيديو اللي تعرفهم، أي حد حاسس أو شايف إن عنده خوف اديله المعلومات دي. لا تبخل، كل ما تدي الناس المعلومات، كل ما تدي المعلومات للناس أكتر وتفيدهم، كل ما بنسميها الكارما بقى، أو بقانون الدين اللي هو الدائرة، هتعود عليك إيجابية أكتر، وتبقى حياتك أكثر جنة. سعدت جدا بلقائكم، سعدت جدا بكل تعليقاتكم، ويا رب إن شاء الرحمن الحياة تبقى أجمل لما تطبق. وأراكم بألف خير، مع ألف سلامة. اللايف ده هسيفه وهيكون على اليوتيوب إن شاء الرحمن خلال يومين ثلاثة. هو هيفضل 24 ساعة على الانستجرام، ثم بعدها إن شاء الرحمن ينزل يوتيوب. أراكم بألف خير، وناموا يلا بقى، سهرتكم معايا معلش.